بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الكبير المتعال، سبحان القاضي الحاجات، سبحان العلي العظيم، سبحان الواحد الأحد، سبحان المؤمن المهيمن، سبحان الحسيب الشهيد، سبحان الحليم الكريم، سبحان الواحد القهار، سبحان العليم الحكيم، سبحان الستار الغفار، سبحان الرحمن الديان، سبحان الكبير الأكبر، سبحان الرحمن الرحيم، سبحان رب العرش العظيم، سبحان ربي الأعلى، سبحان البرهان السلطان، سبحان السميع البصير، سبحان الرقيب الحفيظ، سبحان الدائم القائم، سبحان المحيي المميت، سبحان الحي القيوم، سبحان الخالق الباري، سبحان القوي الوفي، سبحان اللطيف الخبير، سبحان الصمد المعبود. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. سبحان الكبير المتعال، سبحان القاضي الحاجات، سبحان العلي العظيم، سبحان الواحد الأحد، سبحان المؤمن المهيمن، سبحان الحسيب الشهيد، سبحان الحليم الكريم، سبحان الواحد القهار، سبحان العليم الحكيم، سبحان الستار الغفار، سبحان الرحمن الديان، سبحان الكبير الأكبر، سبحان الرحمن الرحيم، سبحان رب العرش العظيم، سبحان ربي الأعلى، سبحان البرهان السلطان، سبحان السميع البصير، سبحان الرقيب الحفيظ، سبحان الدائم القائم،
سبحان المحيي المميت سبحان الحي القيوم سبحان الخالق الباري سبحان القوي الوفي سبحان اللطيف الخبير سبحان الصمد المعبود اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي سبحان الكبير المتعال سبحان القاضي الحاجات سبحان العلي العظيم سبحان الواحد الأحد سبحان المؤمن المهيمن سبحان الحسيب الشهيد سبحان الحليم الكريم سبحان الواحد القهار سبحان العليم الحكيم سبحان الستار الغفار سبحان الرحمن الديان سبحان الكبير الأكبر سبحان الرحمن الرحيم سبحان رب العرش العظيم سبحان ربي الأعلى سبحان البرهان السلطان سبحان السميع البصير سبحان الرقيب الحفيظ سبحان الدائم القائم سبحان المحيي المميت سبحان الحي القيوم سبحان الخالق الباري سبحان القوي الوفي سبحان اللطيف الخبير سبحان الصمد المعبود اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك